قابا اسكاس مقاس. يعني قلت لك راجل plan B فشل، قلت لي راكم تخرفوا. هيا دركا نروح نسمعوا la vidéo تاع le 28 ديسمبر 2023، واش حكينا انا وياك، ومن بعد نكملوا. رحت ال plan B وخسرته. ابدا، هذه في المخيله نتاعكم برك. لا لا، ولا خسرته. ومن بعد 2 semaines نروحو نسمعو ال plan A وال plan B مع انسان تحبو بزاف، وتقول شو اللي الحمد لله هضرنا في ديسمبر 23 وهضرة في le 10 جونفي 24. إيه، احنا هضرنا العام اللي فات. راك تسمع الخبر اليوم باش تفهم الامور. المنامات تاعنا واعرين بزاف. بوعزة حب يستعمل الإسلاميين المتطرفين والباديسية النوفمبرية في السيطرة على الشارع، واستعمال عز الدين ميهوبي في الواجهة، لكن يكون هو اللي سيطر على البلاد، وخسر. الخائن واسيني بوعزة وفشل، ثم أراد أن يكرره الخائن فريد بن الشيخ، والحمد لله فشل، فشلت الخطة تاعو.